سيدنا محمد اللهم بين يا الله يا رسول النبي الله يا رسول الله الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم بين يا الله قرآن الكريم النبي السلام رسول الله السلام رسول الله النور رسول الله إجابة الكون الصلاة والسلام الله يا رسول الله الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم كيف النبي بادر النبي الله يا رسول الله الله يا رسول الله اللهم كيف النبي بادر النبي معك النبي الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم نور الله المجال القرآن الكريم بالحق النبي اللهم لا إله إلا الله أشهد أن محمد عبده ورسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه النور صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه اللهم قرآن النبي السلام محمد اللهم ما كان النبي مدين النبي رسول السلام الله يا رسول الله الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة الله صلاة ملك يوم صلاة والإجابة رسول اللهم مؤمن اللهم ألبسنا قال الله رسول نور الله رسول سلام الله رسول صلاة الله رسول الجنة رسول برات رسول الله يا رسول الله الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد علمنا النور الإجاب النور ولا تعلكم سلام اللهم عليكم سلام صلاة عليكم سلام في كل عليكم سلام سلام عليكم سلام اللهم يا الله النبي رسول السلام النور رسول السلام النور رسول لله محمد محمد أحمد النور الله يا رسول الله الله يا رسول الله اللهم بادر النبي وعود النبي اللهم طيب النبي سلام النبي والعود النبي الله يا رسول الله الله يا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم يا رسول الله يا رسول يا رسول النور سلام الله المبارك الجمعة الإجابة رسول الحمد لله رب العالمين Habiba,
gẹ lábẹ́ ní máa ti táwa gẹ àwọn tẹ̀lé náà yẹ kí ọ̀chẹ́ máa ń sọ.